السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير، ورحب بكم في بداية الحلقة هذه من برنامجكم رحيق من النبأ العظيم. اليوم نتحدث أو نواصل الحديث عن سورة الفرقان. كنا تكلمنا بالأمس عن اسمها ومناسبة الاسم لها، وعدنا أن نتكلم أيضا عن مناسبتها مع سورة النور ومع سورة الشعراء. ولكن قبل أن نتحدث عن ذلك لابد أن نشير إلى أن سورة الفرقان سورة مكية، وسورة النور سورة مدنية. ولأجل هذا ينبغي أن نتحدث عن الفرق بين المكي والمدني، أو ما هو القرآن المكي وما هو القرآن المدني. القرآن المكي في تعريفه العام، طبعا هناك تعريفات كثيرة، لكن التعريف الأشمل والأصح في نظري هو أنه كل ما نزل من القرآن قبل الهجرة النبوية، والمدني ما نزل بعد الهجرة النبوية. عدد سور القرآن المكية تقريبا 84 سورة. عدد سور القرآن المكي 84 سورة، والقرآن بمجمله 114 سورة، فيبقى الباقي هو السور المدنية. الذي لا يحسن يعني الفرق بين هذا وهذا هو قد لا يلاحظ الفرق، وهذا من معجزات هذا الكتاب العظيم. فأنت مثلا تتوقع أن سورة العلق نزلت في وقت واحد، وهي في الحقيقة لم تنزل في وقت واحد، نزل منها 5 آيات فقط. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ثم بعد حين نزلت كلا إن الإنسان ليطغى إلى آخره. فالذي يقرأ السورة لا يفرق بين وقت نزولها أنها الآن ولا بعد قليل ولا بعد سنة ولا بعد. ولأجل هذا كانت الآيات تنزل مثلا في سورة البقرة نزلت في السنة الثانية، لكنها آخر آية نزلت من القرآن من سورة البقرة، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. ومع ذلك يعني في الزمن المدني تقريبا 10 سنوات. فسورة البقرة نزلت في خلال 10 سنوات تقريبا، يعني لم تنزل دفعة واحدة. ومع ذلك الذي يقرأها تقرأها أنت جملة واحدة لا تشعر بالفرق الزمني بين الآيات، لا تشعر بالفرق الزمني بين الآيات. وهذه ميزة ينبغي للإنسان أن يتعرف عليها لكي يعرف المكي من المدني. لماذا يعرف الفرق بين المكي والمدني؟ ليست القضية قضية معرفة فقط، لكن لكي يعرف أسلوب القرآن في الحديث، وأسلوبه في الدعوة، وأسلوبه أيضا في بناء الشخصية الإسلامية. فالقرآن المكي يعني يختلف عن المدني باختلافات كثيرة. من أبرزها قد لا أحيط بالكلام يعني بجملته، لكن من جملة ذلك الفرق قصر الآيات. يعني أنت إذا رأيت الآيات قصيرة جدا اعرف أن هذا قرآن مكي، مثل عبس وتولى، مثل والضحى والليل إذا سجى، مثل والسماء والطارق. وهذه السور التي فيها دائما فيها القسم، وفيها التوحيد مركز يعني والألفاظ تقريبا يقولون فيها يعني ترهيب وترغيب شديدين، بخلاف القرآن المدني. القرآن المدني آياته قد تطول إلى أن تصل إلى صفحة مثل آية الدين، إنما القرآن المكي آياته قليلة جدا، آياته قليلة يعني ليست مو بشرط أن يكون قصيرة جدا، لكنها أقصر من الآيات المدنية في الغالب. القرآن المكي ركز على بناء العقيدة في أول شيء، بنى هذا على أشياء. طبعا لا نريد الحديث عن القرآن المكي بتفصيلاته ونتشعب إلى أن نخرج عن موضوعنا، لكن مما لا بد من الحديث منه حتى يكون عندنا يعني إلمام بالسورة، لأن السورة مكية. فالسورة المكية من مهماتها بناء العقيدة، من مهماتها إثبات الرسالة للرسول. يعني لماذا بعثت يا أيها المدثر قم فأنذر؟ أنت تعرف أن هذه آية مكية، إذن يا أيها المدثر قم فأنذر، فالنذارة هي من أهم مهام الرسول عليه الصلاة والسلام. كل رسول يرسل إلى قومه أن أنذر قومك، ينذر قومه إني لكم نذير مبين، إني لكم رسول أمين. كل رسول ينبه قومه إلى ماهية رسالته. القرآن المكي أيضا ينبه على أن رسالات الرسل كلهم
متساوية. وما أرسلنا من رسول من قبلك إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. هذه رسالة واحدة. كل رسول يأتي إلى قومه يقول لهم نعبدوا الله واتقوه وأطيعون. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فإذا رسالة الأنبياء واحدة في الأصل. وجعلنا لكل منكم شرعة ومنهاجا. الشرعة والمنهاج هذا يختلف. الشريعة يعني تختلف في تحريماتها وتحليلاتها، لكن أصلها أصل الرسالة واحد. كل الرسل يدعون إلى الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. دين الإسلام يعني توحيد الله سبحانه وتعالى، ليس دين الإسلام بمفهومه الذي نعرفه الآن، يعني الإسلام حقنا. لا. الإسلام الذي ندين به الله رسالة محمد عليه الصلاة والسلام، هذه رسالة خاصة ثانية، لكنها تبع الرسالات الأصلية التي هي الإسلام، هي توحيد الله سبحانه وتعالى وإفراده بالعبادة. يعني لا يعبد أحد إلا الله. كل رسول يأتي يدعو إلى توحيد الله سبحانه وتعالى وعدم الإشراك به، يحذر قومه من الإشراك به. ثم عاد تختلف الرسالات، يعني ممكن يحرم عليهم شيء ويحل لهم شيء، يحرم عندهم شيء ولا يحرم عند قوم آخرين شيء. كل رسول بشريعته، ولكن الأصل يبقى واحد، وهو إثبات رسالة الرسل. من أهم ميزات القرآن المكي أيضا التوحيد الألوهية الذي ينبه عليه في أكثر من آية، ولعل هذا يطول الحديث عنه، نتحدث عنه إن شاء الله تعالى في الحلقة القادمة. فإلى ذلك الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، صلى الله وسلم على محمد، ونراكم إن شاء الله على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.